تخيل أن تكون ماشياً مع حيوانك الأليف، ثم فجأة وبدون سابق إنذار وكأن شيئاً قد مسه يتركك ويتجه نحو حافة عالية ويقفز نحو موته. من الغريب أن تقوم الحيوانات بقتل نفسها، لكن الأكثر غرابة هو أن يحصل هذا في مكان واحد. فأين هذا المكان الغامض وما هي حكايته؟ جسر أوفرتاون، مقتلة الكلاب. يوجد جسر أوفرتاون في شمال مقاطعة غلاسيكو الاسكتلندية بالقرب من مدينة دينبارتون في بقعة نائية تسمى أوفرتاون. بناه رجل أعمال ثري يدعى جيمس وايت على الطراز الفيكتوري، له 3 مداخل ويمتد على نهر صغير يدعى نهر أوفرتاون برين، ويبلغ طوله حوالي 50 قدما. منذ ستينيات القرن الماضي وجسر أوفرتاون يعد معقلا غامضا لما يطلق عليه السكان المحليون بجسر موت الكلاب ونهايتها المأساوية. فبحسب بعض الباحثين المحليين فإن حوالي 600 حيوان على الأقل قاموا بإلقاء أنفسهم عن الجسر الذي يبلغ ارتفاعه حوالي 15 مترا، بينهم 50 كلبا لقوا حتفهم على الفور. غير أن بعض الروايات كانت أكثر غرابة، حيث يقول بعض الشهود أنهم شاهدوا الكلاب التي نجت من محاولة الموت الأولى أنها عادت لتصعد الجسر وتقوم برمي نفسها مرة أخرى حتى الموت، وأما الكلاب التي نجت من الموت فقد تعرضت لإصابات بليغة. فما هو السر الكامن وراء هذه المحاولات المتكررة؟ تفسيرات الحادثة. تجاوز عمر الجسر أكثر من 100 عام، ولدقة تصميمه وجمالية المنظر من حوله أصبح طريقا يتخذه الناس للمشي مع حيواناتهم الأليفة، والتي كانت بدورها تقوم بإلقاء نفسها من أعلى. ومع الزيادة الملحوظة لحالات موت الكلاب، قام القس الأمريكي بوب هيل الذي يسكن القصر القريب من الجسر بمحاولة لحل اللغز الكامن وراء إلقاء الحيوانات نفسها من أعلى، وتوصل إلى أن الكلاب ترمي بنفسها لأنها تشم روائح الفراء وعناقيد الصنوبر وغيرها من روائح الثدييات الموجودة أسفل الجسر، فتسارع بالقفز لكي تلحق بمصدر الرائحة. لم تقنع نظرية القس بوب الكثير من المهتمين بقضية الجسر، وخصوصا سكان مدينة دينبارتون، حيث أن الجميع هناك يؤمنون بأنها أرض السحر والألغاز الغامضة، خصوصا أن الجسر يقع بالقرب من قصر أوفرتاون الذي يشبه قصور القرون الوسطى بطرازه الفيكتوري، صاحب الصيت والتاريخ الغامض منذ أكثر من 100 عام، ومنبع الأساطير الشعبية التي يرويها أهالي أوفرتاون، ومنها تلك التي يرويها بول أوينز صاحب كتاب The Baron of Rainbow Bridge، والذي يفسر فيه لغز قفز الكلاب من فوق الجسر، حيث يرجح فيه نظرية التفسير الخارق للطبيعة بأن شبحا غامضا وراء كل هذا، خصوصا وأن السكان المحليين نشأوا وهم يتداولون قصصا عن سيدة أوفرتاون البيضاء، وهي أرملة جون وايت الحزينة، حيث عاشت لوحدها في حزن لأكثر من 30 عاما بعد وفاة زوجها، وأن الناس شاهدوا شبحها يتجول حول الجسر وفي القصر القريب منه. غير أن عالم السلوك الحيواني ديفيد سانز استبعد إمكانية أن تقتل الحيوانات نفسها عمدا، وبعد قيامه بعدة تجارب على الجسر توصل إلى أن الكلاب ذات الأنف الطويل تنجذب لرائحة الثدييات في الأسفل التي تغري الكلاب بالقفز من أعلى الجسر. لاقت أبحاث ساندز التصديق من بعض السكان المحليين، لكن البعض الآخر لم يجد تعليلا لقفز الكلاب من فوق الجسر، طارحين العديد من الأسئلة، ومنها عدم حدوث هذه الظاهرة على جسور أخرى. وما زال السكان المحليون والباحثون حتى يومنا هذا يقفون أمام عشرات علامات الاستفهام. وفي ظل الاختلافات العلمية والثقافية في تفسير ما يحصل فوق الجسر، هل تملك تفسيرا له؟ وهل سمعت من قبل بحوادث مشابهة؟